السلام عليكم غالياتي، جمعة مباركة، إن شاء الله تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال يا رب العالمين. نرحب بالمشتركات الجدد اللي انضموا لينا ونقول لكم مرحبا بكم في قناتي مطبخ وتدابير إيلين ديزاد. نقول لكم ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وديروا j'aime باش تطلع la vidéo ويشوفوها كاع الناس. المهم حبيباتي، اليوم الجمعة معروفين الشعب الجزائري طعام ولا رشتة، يا طعام باللبن يا طعام بالمرقة. أنايا قعدوا لي مرسوات اللحم العيد، قلت اليوم ولا غندير فيها طعيمة، وقعدت لي شوية خضرة في الفريجيدار، هيا قلت نديرو طعام. المهم نبداو الوصفة. عندنا زوج حبات خضرة، زوج حبات لفت، زوج حبات زرودية، شوية لحم على حسب أفراد العائلة، شوية حميصة، شوية زبدة، أنا عندك سمن خير ديري سمن، أنا درت زبدة، وحبة بصل مسكرفجة وتوابل، عندنا شوية ملح، شوية قرفة، وشوية فلفل أبيض، تحبي ديري فلفل أبيض تحبي فلفل أسود. المهم في طنجرة ديري شوية زبدة شوية زيت، خليهم يسخنوا، ومن بعد ندير طرف تاع اللحم تاعي ولا دجاج، المهم اللي واجد اللي كاين في الدار ولا واجد ديريه، نديروهم يتقلاو مليح. بعد ما يتقلاو نزيدو نديرو الحبة تاع البصل المسكرفجة، نديروها تتقلى، خليهم يتقلاو مليح ونغطو عليهم. بعد ما تقلى لي البصل واللحم ديالي مليح، ندير الحميصه والتوابل كما قلت لكم في الاول، القرفه، فلفل البيض والملح، نخلطوهم bien، نزيدو نخلوهم يتقلاو شوية، ونجيبو الخضرة تاعنا. انا هنا راح ندير غير زروديه، نخليها تتقلى شوية، يتقلى شوية طياب، ومن بعد ندير اللفت، نزيد ندير اللفت ونخلي القرعة هي الاخرى، parce que معروفة القرعة تتمتمش ما طيحلناش في الطنجره تاعنا. المهم هنا نمرقو بالماء سخون. ونغطوها ونخلوها. شوفوا خياتي، هنا نزيدو نحطو جوج حبات تاع اللفت تاعنا اللي كنا موجدينهم وقطعينهم، ونخلو القرعة هي الاخرى، ونخلطو الطنجره تاعنا مليح، ونخلوها طيب بعقلها. بعد ما طابت شفنا الخضرة تاعنا دخلها طياب، نزيدو نرمو القرعة لداخل ونخلوها طيب، ونروحو نوجدو الطعام تاعنا. هنايا عندي كيلو طعام، نجيب شوية زيت، نديرلو شوية زيت، نرشو شوية زيت باش ما يلصقليش، parce que هنا درت كسكس ماما، ما فاكي ندير طعام تاع الدار ما نديرلوش الزيت parce que ما يلصقليش، ماشي كيما تاع كسكس ماما شوية يتعجن، يتسمى لازم ديري الماء عينك يا ميزانك. انا حطيت كاس ماء تاع 240 مليلتر قدامي، قاعدة نرش بالعقل. المهم الكاس تاع الماء اللي كملته، نشمخو الطعام تاعنا مليح. هنايا ونشوف لي كيما راكم تشوفوا، نشوف لي très très bien او يتزربع وحدو. نجيبو الكسكس تاعنا، نعمر الطعام كامل ونحطه في الطنجره تاعنا يفار. نخلطو الطنجره تاعنا ونحطو الطعام تاعنا يفار. انا طعام نخليه يفور 20 minutes، عندك الشخشوخه والطعام نخليهم يفوروا 20 minutes باش يطيبوا لي مليح، هكا وما ما تضرناش l'estomac تاعنا، ناكلو العجاجن ونزيدو ما نطيبوهمش مليح. المهم هنا بعد ما فار لي فرغتو هنايا، راكو تشوفوا في الفوار يطلع السخانه والصهد تاع الصيف، وزيدي السخانه تاع الطياب. معليش في ميزان حسناتنا ان شاء الله، عندهم حسنات. المهم خياتي نزيدو نديرو هنايا الملح ونرشو بريتله تاع الماء بالعقل، هكا نرشو بالعقل. على بالكم الطعام تاع السوق ويتعجن، سما شمخو غير بالعقل وما نعرف. انا ريتلا يعني قعد لي منها شوية parce que الكيلو تاع الطعام كان ناقص منه ماشي كامل، c'est pour ça ما كي ندير كيلو ندير ريتلا مع الكاس ريتلا ما. هنايا خليته de côté، وهنا جيت طليت عليه شفتو est-ce que نشف ولا مازال، لقيتو مازال شوية، لقيتو مازال ما نشفليش مليح. عاود سقمتو هكذايا وخليته يفور، عفوا خليته ينشف مليح. عاود لايمتو de côté وخليته ينشف très très bien هكا باش ما يتعجناش. طرشونه عاود غطيته وخليته. هنايا كي رحت طليت عليه لقيته نشف. المهم هنا راه نشف لي، لقيته نشف راه يتزربع وحدو. عاود جبت الكسكاس ديالي باش نعاود نديرو يفور المرة الثانية. كاين شوفوا خياتي كاين حتى اللي فوروه 3 خطرات، يعني انا هنايا انا نفورو 2 خطرات ما نكذبش عليكم، تاع الدار نفورو 3 خطرات، بصح هذا تاع برا نفورو غير 2 تفويرات برك. انا عاود درتو يفور كيما التفويره الاولى، زدت فورتو deuxième fois فورتو 20 minutes كيف كيف. انايا بعد ما فارلي التفويره ال deuxième اذا جات لكم سخانه، راني نبعث لكم السخانه تسخنوا معايا، نسخنش وحدي. نجيبو هنا شوية زبدة ونحطوها في الطعام تاعنا. كاين اللي يحب يدهنو بزيت الزيتون، كل واحد باش يحب يدهنو. انا هنا دهنتو بالزبده مليح. هنا غطيته بطرشونه وخليته بجهة، ونروحو نشوفو المريقه تاعنا. شوفوا الريحة لحقتكم راهي تعبق. المهم خياتي ما تنساوش ديروا لي abonner، ديروا لي ابينو كما قالها هذاك، وديروا لي j'aime شباب و commentaire شباب، دعموني شوية باش يطلعوا لي les vidéos. المهم حبيباتي نشوفوا الطعام تاعنا في صحن التقديم، ان شاء الله يعجبكم. تهلاو لي في رواحتكم، بقاو على خير، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وليدي ما قدرش يصبر راهو يستنى باش ياكل. المهم السلام عليكم، بقاو على.